وزراء تم تعيينهم من طرف السفارة الفرنسيه، هذا شيء خطير. انا وزير ما نقدرش نعرفه نمر عليه يسمع فيا. مرور الكرام. اسمحي لي. تفضل. وزير يسمع فيا او يسمع فيا الان، تلاقيته، قال لي انا ça y est اتصلوا بي سفارة فلان اتصل، نعرفه الشخص، قال لي ça y est عينوني وزير. قلت له واش دخله؟ وزير يقول لك هذا الكلام؟ هذه صديق وكذا، عادي، انا اعتبرتها عادي. عين بعد ولكن ذلك؟ فوجئت. هل عين بعد ذلك؟ طبعا اصبح وزير وتليفوني تهنيته، قلت له مبروك عليك. وش من القطاع هذا؟ لا، ما عنديش حق نتكلم على ناس نحترمهم كاصدقاء، نتفق مع لا، نتفق القطاع مع فقط. اصدقاء شيء هي والموقف شيء ثاني. لا، ولكن هذا امر خطير. لا، هذه لا، سيادة مش الدوله. خطير. هذه سيادة الدولة هذه. إيه، حوايج. لا، انت في رايك عندما تقولي لي واسمه السيد حداد حكموا عنده جوج جوازات سفر وحكموا عنده زوج شهادات سياقه، تمسخروا بينا؟ علاه ما يروحش يحكم له ال 80 مليون دولار تاع برشلونة تاع الفندق؟ لا لا لا، خلينا ما نضحكوش على الناس، ما نضحكوش. كاين اشياء نوع من السخريه، نتكلموا بالناس نعاطبوا، ما تخدميش بعقل. ممكن انا ندون عندي زوج جوازات سفر باه نهرب اذا سرقت، ولكن هو يملك الجزائر، عندك لا تغلطي، راهو شيء خيالي دراهمه، عندك لا تغلطي. ولهذا كاين فهم خاطئ للناس. التهم جيب له تهمه حقيقيه. طيب، عندك التهم موجود، آلاف تهم. أنا أستطيع لو غدوة يجي يعيطوا نلقى عدالة مليحة نعطي لهم شهادة ناس يتاجروا في السلطة، يتاجروا بالمخدرات، نعرفهم، شفت وتقارير شفتها. ولهذا رجاء نحن نحوس نريد إنقاذ البلد.